hours. I sat for hours, telling all the bluebirds, the being cool birds, pretty little baby. I'm so in love with you. صباحو مساءو، ازيكم عاملين ايه؟ Hi كاندي، كاندي طنشتني كاندي. شوفوا امبارح عملت شعراتي هيك، okay، وحسيتهم اليوم حلوين بس بدهم تظبيط وما عم اعرف كيف زبطهم، خايفة زبطهم وخربهم اكثر. Hi، حدا بيقعد بهالشوب برا؟ Hello. نوار، اليوم بدي اتعلم غنية جديدة على الجيتار. جاهز؟ جيبي. اليوم رح اتعلم اغنية هاي جديدة إلي. على الجيتار. هي ايوه الي؟ جيبي هاي. قوم. جيبي هاي. قعدني. قوم. روح اجيب هذه. رح نتعلم اليوم احزر اي غنية. شو اي غنية؟ الحربين. الحربين؟ الحربين؟ الحربين. داري داري. لا غريب، ما كيف غريب، بس حربين. لا لازم accord، اكوردات لازم. تفضلي. So اليوم حنتعلم، المفروض اليوم ليكو شو اعمل، روح على الصالون اعمل اظفري واعمل شعري، لانه شوفوا هون لون شعري الحقيقي، شايفين؟ هون لون الشعر اللي عملته اخر مرة اللي هو مثل العسلي، كان كتير حلو على فكرة، كتير حلو، انا حبيته. بس اذا بدي اعمل فوق نفس لون اللي تحت لازم صبغة نظامية، وانا ما بدي اقرب صبغة على شعري الصراحة مشان ما يخرب. عم حاول هلا بدي سحب لون. ايه طبعا. لا مو سحب لون، صبغة بس بدون سحب لون. والله. لانه هيك عملته انا تحت، ما سحبت لون، ما سبحت لون. المهم ف اذا بدي اصبغ فوق بدنا نضطر نستعمل صبغة، اذا بدي اصبغ بس تحت واخلي لون تحت نفس اللون اللي فوق بيكون بس على المغسلة اللي هو مثل شو rinçage، ايه rinçage. فقلت لا، بعمل نفس اللون اللي فوق نفس لون شعري الحقيقي بعمله تحت مشان ما يضل هيك شعري لونين. فهمتوا شو قصدي؟ وهيك ماما لا تلعبي، okay؟ عن جد والله. والله ما رح يمشكم والله، وانا وجوني. بس بدي بورد الجو بس. بتبورد الجو، ماما عم تبخ مية. الله. Okay فهمتوا شو قصدي؟ فالمفروض اني اعمل شعري مشان ما يضل لونين لانه عندي تصوير، ولازم اعمل اظافري كمان. شوفوا اقول لهم مين خرب لي هذا الاظفر؟ اقول لكم نوار على فكرة. ليكو ليكو احمر حتى، شوفوا والله احمر. شفتوا؟ ايه والله. وبس هيك، يلا تعال نجيب الجيتار نتعلم. شوفوا الخضار شو حلو عنا، شايفين؟ الرزاز، ليك الرزاز. خضار، فهمتوا؟ بحب هيك. ماما. ماما عم شو رذاذ؟ ما مبين شي على الكاميرا ماما والله. بس خلص حاج دليتي هنيك، ما عاد فينا نقعد. طب لا تطبخي يا الله، خلص فايتة أنا. والله ما حشك والله. رح أجيب الجيتار. Okay guys.